الضياع بالمجهول أرحم من أي واقع ملغوم بالخزي. يا ريت هذا المي يطهر كل ذرة بكياني، وبعدها خلي يفنى بالأعماق من غير ما يكون إلى أي أثر. وأخيرا لقيت رقم سجا. كل شيء ما اريد بنتي، بس جيت اقول لك تليفونك يدق، ولو تجاوبين قبل ما تموتين هواي احسن. انت ما تقول لي منين طلعت لي؟ منين طلعت لي هسه منين؟ هسه يجوز اكو موضوع متعلق بامور الدنيا حتى تصفين كل شيء وترحين وانت مرتاحة بنيتي. يا معود اتركني بحالي. انت منين طلعت لي هسه منين؟ بنتي أنا عابر سبيل وبقد أبوك، والخاطر شيباتي الله يخليك ردي على التليفون. التليفون وسكت، هم بعد لك حجة؟ يلا يلا عوفني بحالي وروح على شغلك يلا. هيجي من غير ما تاخذين من عمك نمنم شعر بنات؟ يا شعر بنات؟ والله أنت بطران بطران. كلهم يقولون عني بطران، حتى المحل اللي قضيت بيها 40 سنة أبيع شعر بنات يقولون هاي الشغلة انقرضت يا شعر بنات. بس وداعتك هذول جماعة الفضائيات كلهم يركضون وراي ويصوروني ويشوفون عمك نمنم يوميا طالع بالتلفزيون. رحمة على أهلك بس ردي وريحيني. وإذا ما رديت؟ إذا ما تردين راح أرد أني. الو؟ مبروك بنتي سجا، قدرت احصل لك على الوظيفة اللي انت رتيها. الوظيفة؟ يا وظيفة؟ ماكو داعي للاكاذيب ست نزهت. انا حسمت الموضوع وكل شيء انتهى. هسه لا سديها بوجه المرأة، تفتهمي شنو الموضوع؟ ست نزهت، انا دا اقول لك كل شيء انتهى، كل شيء انتهى. اسمعيني بنتي سجا، انت تركتي رقم تليفونك عندي وانا قدرت احصل لك على الوظيفة اللي انت رتيها، اللي تفتح امامك افق جديد لحياتك، وارجعي بسرعة قبل فوات الاوان. شفتي شلون؟ لو ميته كان هسه الوظيفة لفطها واحد عاضها للدنيا بالسون عض. هذا منين طلع لي؟ يا بنت منين طلعت اليوم؟ يوم اسود صدق يوم اللي شفتك. انت شو تريد مني؟ لو خذي هذا شعر البنات وكل شيء يصير زين. اقول لك انت من كنت صغيرة هم كنت تحبي شعر البنات؟ اني ما كنت صغيرة. ارتاحيت؟ ما بقى غير شوية للدسم. اوف منك على كيفك، انا رجال كبير وما بي حيل اركض وياك. وتدرين هذا الجسر انا عبره باليوم 20 و30 مرة. اقول ما تعرفنا بالاسم الكريم. مو مهم. صحيح مو مهم، المهم يدفنوها للمرحومة وكل شيء يقعد بمكانه. بس والله حرام، شابة مثلك حلوة تموت بشربة مي. تدري ترى انت لحيت هواي. كلهم يقولون عني هالشكل، بس من يعرفوني زين يقوموا يحبوني. يابا مو قلت لك على كيفك، ترى هسه اذبها نروح بالشط. انت بالضبط شو تريد؟ الجسر وخلص، شبيك لازق لي؟ كل اللي يرده منك أن تاخذين مني شعر بنات. يابا تجيبه جيبه شعر البنات. يلا يلا مو اخذته انا، يلا روح فضني فضني. شعر بنات وين اولي وين ابات؟ ابات بالدربونه تطفر علي بزونه. نمنم انت دائما هيك؟ قصدك هتيتي مو؟ كلهم يقولون عني هالشكل، بس وداحتك اني قلبي طيب. اضحكي اضحكي، كل شيء بالدنيا يصير مثل شعر البنات. يلا أنا أخذت شعر البنات، خلصني وفضها، روح يلا. وين اروح؟ اليوم اني راح اروح قبل للسطح لان تعبت. يا سطح؟ تشوفين ذيك الغرفة الخشب هذيك الفوق البناية؟ ايه. هذيك غرفتي بيها عيش. ساكن على السطح؟ غرفة سطح؟ وكل هذا التفاؤل وهاي الابتسامة عجيبة.